حبيبي. الله يحفظك. الله يخليك حبيبي، اهلا العفو. وسهلا، يا مرحبا. تحت هنا اسمه يمكن كوكاجين، هيك شيء. قصدك مال تجاعيد، كولاجين، مو؟ هو هذا الاسم تقريبا نفسه. اي موجود. اسمها. شبيك؟ شبيك اسود؟ اسود؟ غباء يا اخي، غباء والله العظيم. كيف خويا، مسكين، خطيه، مسكين هذا. ما لك علاقة يا اخي، شو شلون ما له علاقه؟ خطيه. ما لك علاقة، ما عليك. خطيه، شو ما عليك. تعاطف وياه. امشي ولك، امشي امشي، خليه ارجع لمكانها. يا اخي على كيفك وياه، يعني ماكو لا انسانيه لا شو اسمه. يا اخي يا اخي، ليش هذا؟ ليش يشمر؟ شنو السالفة؟ يعني خطب. تعال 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 تعال. اخويا. لاحظت. مو برنامج هذا الصدق. اليوم شوف احسن ما صدقتي. تو وين مسكت؟ مو انا اكل تنكتي، انت شنو؟ لا بس لحظه، الاء حتطلع. انا انا منو؟ انت لا شو اسمع. الاء هاي خالته خالته خالته، هاي كاميرات. شنو انا؟ لا، هذا يعول يعول، يعني مو برنامج الصدمة هذا. الاء الاء، شو عقلك؟